ها ضلعي جاهز؟ جاهزين ضلعي جاهزين ونتحداهم. كفو من اليوتيوب كفو. نتحداهم نتحداهم نوصل غصبا عالسواهم، لا ما نخاف ونملك جرأة لو اكبر من نلاقيهم، رغم اعلام اللي عندهم نقدر ناخذ جوهم ونهديهم. الساحة وما ننطيها ايد تمنعنا نلاويها، الساحة وما ننطيها ايد تمنعنا نلاويها. يوتيوب ريحنا جينا بتعب صرنا، ما كل يدعمنا كلها تحاربنا. اليوتيوبر ردناهم صيت اللي بجاهم، يتنافس وياهم بحيرة خلاهم. عدنا اصرار نظل نقدم نوصل وننافس اعلاهم. اشتركوا اشتركوا بعد عمكم اشتركوا، وصلنا 10 ملايين. هلا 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 هلا. نتحداهم نتحداهم نوصل غصبا عالسواهم، ترند تصعد انا بزودي هو بالترويج يظل يصعد، بالبيجات يظل بس ينشر يقلب هالدنيا ولا يقعد. يا ما ترند قد صعدنا لا هوسنا ولا صيحنا، يا ما ترند قد صعدنا لا هوسنا ولا صيحنا. باصرار وبعزمي اصنع قدرت اسمي، صيتي كسر سوقك اسمي صعد فوقك. رغم البساطة احنا كل الملا تحبنا، عالفطرة حبونا هم اللي قوونا، مصدر قوتنا الحبونا والكرهونا الله وياهم. كافي دموم وكافي حروب، لازم ندعم كل موهوب، لا تظل دومك تنقد بينا بكل انسان تلاقي عيوب. مو ضد نقدك لا غلطان عاد انقدني بس باسلوب، لا تحسدني كودا واصل من تحسدني شيل ذنوب. واصل صح بس مو بالهين شابع ضيم ايش قد متعوب، قالوا شابع راح ونسى لا تصدق كل مكتوب. يا مسهرنا ويا متعبنا يلا بهذا الموقع صرنا، لا تظن نفسك احسن مني انت وفنك ما توصلني، توصل جيبك شي متروس انا بتعب ومو بفلوس. تعلن حربك اعلن حربي، ينظف قلبك ينظف قلبي، عندك جيش وعند جيوش، كنا اصرار وكنا وحوش. لا كاتب عدنا ولا مخرج خليناك بموقف محرج، ماخذ جمهورك ببداعي صدق صاير مالك داعي. من الالف لحد الياء منك سارق هالاضواء، كل شي نقدمه تحبه الناس عالفطره يكون احلى اداء. صح الاعلام هواية ذونا ما داوونا وصاروا داء، ماكو شجعنا وعافونا كل هالسقط ما احتضنونا. لكن كل ما نريد نقول لازم هالكلمة تفهمون، ما ظلوا بينا يسقطون نوصل غصبا على يحجون. لا ما نضعف عدنا اصرار راح نواصل باستمرار.